السلام عليكم. كنرجعو ان شاء الله بهاد لا فيديو هادي. انا غنشرح فيه ان شاء الله لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. والصراحه في هاد الفيديو هذا ما غاديش نشرح اش واقع في لومبليفيكاتور الرمز ديالو هو هذا. هنا كتكون واحد لاتونسيون ديال لونطري، وهنا عندنا واحد لاتونسيون ديال لا سورتي في اس في او. حنا صراحه في هذا الدرس هذا ما غاديش نشوفوا بالضبط شنو المكونات ديال لومبليفيكاتور ولا كيفاش كيخدم ولا الانواع ديالو ولا كذا. الا بغيتو نقدروا نديروا فيديو من بعد، مي انا اللي بغيت نوضح لكم في هذا الفيديو ان شاء الله هو كيفاش تيخدم لومبليفيكاتور الا حطيناه في واحد المونتاج. اول حاجه هذا لو هذا تيقراوه الناس تاع اس ان بي اس 5، تيقراو الناس ديال كلاس بريباراتوار باردون سي بي جو او، سوا بي سي اس اي ولا ام بي اس اي ولا تي اس اي. بالنسبه للبي سي اس اي راهم بداو به هذا العام هذا في البروميير اني. الام بي غادي نشوفوه من بعد لقاش هما بداو بلا ميكانيك. بالنسبه للتي اس اي صراحه ما عرفتش واش بادين ولا ما، المهم كاملين كيقراو في البروميير اني. اوكي، دونك حنا في هذا اللوغو هذا ما غاديش نشوفوا بالضبط المكونات ديال لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل، مي غنشوفوا كيفاش تيكون الفونكسيونمون ديالو فاش كنحطوه في واحد المونتاج. انا صراحه اول مره كنشوف لومبليفيكاتور كنت كنقرا في السيزيام، كان بروميير اني اس تي او، وصراحه كنت كنشوفو كنت كنصافي ما كنشوف هاد لومبليفيكاتور صافي ما كنقدرش مازال نزيد. كنت فريمون كنت كنتلف فاش كنشوف لومبليفيكاتور الوغ كو هو بزاف الناس كيخلعهم ما عرفتش علاش. مي صراحه نتوما تشوفوا انه من اسهل ما كاين في الالكترونيك. اوكي، دونك ان شاء الله في هذا الدرس هذا غنشوفوا كيفاش تخدم لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل الا حطيناه في واحد المونتاج. فوالا، دونك غنشوفوا بلوزيور مونتاج. كاين المونتاج انفرسور، نون انفرسور، سويفور، انتيغراتور، ديريفاتور. دونك كاين بلوزيور مونتاج. حنا نشوفوا واحد بواحد وغنشوفوا كيفاش كنخدموا بلومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. اوكي، الوغ ديجا علاش سميناه مونتاج انفرسور؟ ديجا بغض النظر شنو وقع هنايا، حنا عندنا هنا واحد الكوادريبول. هادشي كامل نعاودوه كوادريبول عنده جوج ديال لي بور هنا وجوج ديال لي بور هنايا، ياك؟ هنا كنعطيو واحد لا طونسيون دونطري اللي هي في او، ومن بعد كنخرجوا واحد لا طونسيون دو سورتي اللي هي في اس. اوكي، دونك هنا هاد المونتاج هذا هو المونتاج ديالنا، هو هادشي كامل، وهاد لابور ها هي في او هي هادي، وهاد لابور ها هي في اس. اوكي، وهذا هو المونتاج ديالنا، يعني كنسامبليفيوه بحال هكا. علاش سميناه مونتاج انفرسور؟ سيتادير هاد في اس هادي اللي غتخرج هنايا غتساوي واحد الموان فوا واحد الفا فوا في او. اوكي، عليها سميناه انفرسور، يعني الا هاد في اس هادي كانت مثلا سينوسويدال بحال هكا، هاد الا كان باردون في او كانت سينوسويدال باغ اكزومبل، عندنا هكا سينوسويدال باغ اكزومبل باردون، دونك بحال هكا. دونك في هاد الحاله هادي في اس قلنا تضرب فواحد الفاكتور في الموان، يعني الوقت اللي هادي طالعه الاخرى تكون هابطه، اش تكون اكثر منها ولا صغر منها. المهم انا اختاريت ان الفا اكبر من واحد، هادي هي في اس. دونك هادي غير فكره بسيطه كيفاش عندنا علاش سميناه مونتاج انفرسور، يعني تي انفرسي لينا هاد لا طونسيون هادي وكيضربها فواحد لو فاكتور اللي هو الفا مع الموان. اوكي، دونك هنا فهمنا شويه علاش سميناه مونتاج انفرسور. دابا غنجيو هاد الشيء هذا نقلبو حنا على هذيك الفا. دونك حنا عرفنا علاش كيفاش انفرسور، عندنا الموان، دابا خصنا نقلبو على الفا. باش نقلبو الفا خصنا نشوفو شنو عندنا في المونتاج ونخدمو لي لوا اللي كنعرفو باش انا نخرجو يو اس بدلاله في. دونك في اس دلاله في. اوكي، اول حاجه شنو غندير؟ غنجي لهاد لو بوين هذا، هاد البوين غنسميه البوين ا. اوكي، هنا غنطبق واحد القاعده صراحه احسن قاعده عرفت في الالكترونيك، واللي مهمه بزاف واللي ساهله وبزاف الناس كيتخلعوا منها وما تيعرفوش يخدموا بها. بزاف الناس كيقول لك نخدم انايا لي لوا ديال ديفيزور طونسيون ديفيزور كورون، لا لوا كيرشوف كاملين، لوا ديالو ايتترا.
راه هاد لا لوا هادي ديال ميلمان، راه الديمونستراسيون ديالها راه جات من لي لوا د كيرشوف اللي هما لي لوا دي نو، لوا دي ماي، ديفيزور طونسيون، ديفيزور كور اتسيتيرا. دونك حنا لوا د ميلمان راه هي اسهل ما يمكن في الالكترونيك. انا غنطبقها دابا وتشوفوا شحال ساهل وشحال كتخرج لينا داك الشيء في يعني في رمشه عين كما تنقولوا. الوغ عندنا هنا هاد البوان هذا نسميه في ا، نسميه ا. في هاد البوان ا عندنا واحد لو بوتونسييل نسميه في ا. اشنو كتقول لك لا لوا د ميلمان؟ غادي نذكر بها لا لوا د ميلمان شنو كتقول لك؟ كتقول مثلا عندي واحد لو بوان نسميه واحد لو بوان ا، خارجين منه مثلا بليزيور برونش، نديرها 3 برونش. اوكي، هذه مثلا فيها R1، هذه مثلا فيها R2، وهذه باغ اكزومبل فيها R3. اوكي، وهنا عندنا مثلا واحد الكورون هنا داخل I1 I3 داخل، هذا الكورون هذا خارج I1، وهنا واحد الكورون I2 داخل. اوكي، خصنا نركزوا لي ديراكسيون، هذا قلنا داخل، هذا داخل وهذا خارج، مهم بزاف هاد لو ديتاي هذا. وهنا مثلا عندنا واحد لا طونسيون V3، هنا عندنا واحد لا طونسيون V2. دونك هنا لو بوتونسييل لو بوتونسييل هنايا، هنا عندنا V2، هنا عندنا لو بوتونسييل V3، وهنا عندنا لو بوتونسييل V1. اوكي، حتى لهنا مزيان. دونك ميلمان كتقول لك واحد القضيه اللي مهمه بزاف. شنو كتقول لك ميلمان؟ كتقول لك ان في ا شنو كتساوي؟ وركز معايا مزيان، كتساوي كنجيو ليكستريميتي ديال لا برونش الاولى في1 سور R1 سور لا شارج اللي كاينه فيها، بلس V2 سور R2 بلس V3 sur R3 على 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3. فقط سهل الممتنع، احسن قاعده في الالكترونيك هي هذه. عفاكم نوطيوها باش هكا تعقلوا عليها مزيان. كاينين جوج ديال لي زيكسبرسيون ديال لوا د ميلمان. هذا واحد لو كان نشرح لكم الكان الاخر دابا. اوكي، دونك قيدوا مزيان هاد القاعده راه مهمه بزاف، وباش تعقلوا عليها راه سهله. حنا هنا طونسيون، هنا عندنا طونسيون على ريزيستونس، دونك هنا سي ان كورون، دونك هنا عندنا طونسيون، هنا عندنا كورون. دونك في التحت شنو خصو يكون؟ خصو يكون واحد على الريزيستونس، باش الريزيستونس تطلع وتكون عندك كورون فوا ريزيستونس. الا ما فهمتوش هادشي اللي قلت دابا عاودوا الفيديو هاد لابارتي هادي، مهم بزاف داكشي اللي قلت دابا، باش تفكروا هاد 1 سور اف 1 واتسيتيرا باش تعقلوا على ليكسبرسيون. دونك كاين هاد ليكسبرسيون هادي ديال لوا ميلمان، وكاينه اون دوزيام اكسبرسيون. مثلا حنا هنايا ما عرفناش حنا هاد لا طونسيون هادي، مثلا عندنا بحال هكا عرفنا غير الكورون اي 2، مثلا هنايا ما عرفناش هاد لا طونسيون هادي، عندنا غير في 3 وكنعرفوا اي 2 وكنعرفوا اي 1. اشنو كتقول لك لا لوا د ميلمان؟ لوا د ميلمان كتقول لك اسيدي في ا شحال كتساوي؟ نبداو ب اي 1. اي 1 الا كان داخل كنديرو ليه بلس، الا كان خارج كنديرو ليه موان. دونك هنا عندنا موان اي 1. اي 2 داخل ولا خارج؟ داخل، دونك بلس اي 2. من بعد هنا بلس في 3 سور ار 3. على شنو؟ كنجيو لهاد لي برونش نفس البلان، كنجيو هنا 1 سور ار 1 بلس 1 سور ار 2 بلس 1 سور ار 3 بوان بار. هذا الذكاء بسيط بالنسبه للواد ميلمان. اوكي، دونك عافاكم كتبوا هاد القاعده راه مهمه بزاف، حيت غنخدم بها بزاف في الالكترونيك، مهمه لواحد الدرجه ما كتصورش. دونك قبل ما نطبق هنا لوا ميلمان خاصني نذكر واحد القضيه اللي هي مهمه بزاف، هو ان هذا هنايا عندنا في هذا لو بوين نسميه هنا عندنا لو بوتونسييل في موان،
وفي هذا البوان عندنا البوتونسيال في بلس. و بالنسبه للامبليفيكاتور اوبيراسيونيل الايديال عندنا ديما في بلس كتساوي في موان دائما بالنسبه للامبليفيكاتور اللي هو ايديال. اوكي الا بغيتو نقدر ندير لكم حصه خاصه بالامبليفيكاتور اوبيراسيونيل شنو كاين فيه لداخل وكيفاش كنتعاملوا، وماشي كيفاش كنتعاملوا معاه مي شنو الانواع اللي فيه ايديال غير ايتترا ايتترا ونديتايو. هذه كتبقى حصه بوحدها. انا هنا ما كيهمنيش اشنو كاين في الامبليفيكاتور، ماشي يهمني كيفاش نقدر نخدم به. اوكي دونك هنا نطبق الواد ميلمان. دونك قلنا دونك هذا هو البوان ا. نجي شحال برونش كاينه هاد لا برونش هادي وكاين هاد لا برونش. اوكي هاد لا برونش هادي اشنو فيها في موان اللي هو كيساوي في بلس اللي هو كيساوي زيرو. دونك هاد لا برونش بحال كاينه بحال ما كايناش. اوكي دونك نبداو بهاد لا برونش هادي. دونك في شحال كيساوي في او سور ار 1 بلس شنو فينا هو البوتونسيال الاخر عندنا هو هذا اللي هو في اس سور ار 2. ساهله من تحت اش غندير 1 سور ار 1 بلس 1 سور ار 2. اوكي دونك هذا هو في ا. اوكي هاد في ا شنو كيساوي في ا؟ كيساوي في موان. واش كيساوي في موان اللي هو في بلس. واش كيساوي في بلس هو 0 فولت. دونك هاد الشيء كامل كيساوي 0. الا كان هاد الشيء كيساوي 0 اش غنستنتجو؟ دونك عندنا هاد الشيء كيساوي 0 دونك البسط كيساوي 0. اوكي دونك في او sur R1 plus Vs sur R2 égale 0. Donc Vs égale نديو هذا لهنا ونطلعو R2 تساوي moins R2 sur R1 fois VE. هذه اللي عقلتو كما قلت لكم قبيله هي Vs كتساوي هي Vs كتساوي moins alpha fois VE. هنا alpha كيساوي R2 sur R1. دونك مفهوم. دونك هنا لقينا Vs en fonction de VE اللي لقينا كيساوي ان موان سيغتان الفا 100% بوزيتيف. اوكي دونك عليها سميناه انفيرسو. دونك سالينا المونتاج الاول ندوزو للمونتاج الثاني. فوالا دونك كنتمنى تكونوا كتكتبوا هادشي باش كومسا تبقاو عاقلين مزيان. سينو من بعد رجعوا على فيديو سينو باش تفكروا. هذا من الاحسن يكون عندكم واحد الدفتر تكتبوا فيه. هنايا مونتاج نون انفيرسور سيتادير عندنا لا طونسيون ديال سورتي لي دونك عندنا هنا في او طونسيون كونتري وعندنا هنا في اس طونسيون دو سورتي. دونك هذيك في اس غتساوي ان سيغتان الفا فوا في او. دونك هاد الالفا هذا افيك الفا بوزيتيف. دونك هنا عطينا مثلا واحد لا طونسيون تريونغولير بحال هكا مثلا غادي يعطينا هذا هو في او. دونك في اس كيفاش غيكون في اس تا هو غيكون تريونغولير بحال هكا. سمحوا لي يكون بحال هكا. دونك غيكون نفس التريونغ سوف كو غيكون بيناتهم واحد الفا. هذا هو الفا. اوكي دونك هنا غادي نشوفو كيفاش نخدمو بالمونتاج ديالنا. غنطبقو على الواد ميلمان وغيتخرج لنا في البلاصه كيما خرجت لنا الاول. اوكي دونك نجيو لهاد لو بوين اللي هو هذا واللي هو هذا لو ميم بوين. هذا هو هذا وهذا بحال نجيو لهاد لو بوين هذا نسميه بي مثلا. دونك عندك في بي نطبقو ميلمان. اش كيساوي في بي؟ كيساوي هاد لا برونش على R1 اللي هي 0 sur R1. كاين اللي غيقول لي ملي 0 على R1 اللي هي 0 اش نكتبوها؟ المهم نكتبوها. انا غنشرح لك علاش كنكتبوها ضروري. دونك 0 sur R1 بلس
اشنا هذا البوتونسيال هذا على R2 اللي هو VS sur R2 plus VS sur R2 اوكي. هنا غندير 1 sur R1 plus 1 sur R2 فوالا. دونك هنا غنجاوب علاش ديما كندير هادي واخا هي زيرو، مي باش نقول باش ما ننساش هاد 1 sur R1 باسكو هنا اللي ما درناهاش درت غير VS sur R2 غنتلف وغيسحب لي خصني ندير 1 sur R2 الوغ كو نو اوكي. دونك في بي لقيناها. اشنا هي في بي؟ في بي هي دونك في بي شنو هي او ميم طون كتساوي في موان اللي هي كتساوي في بلس واللي هي كتساوي في او اوكي. دونك في او شنو كتساوي الا عوضنا هنا في بي عوضنا في او اللي مابقاش كيتساواو. دابا نبقاو نحيدو هادي نحيدوها تبقى لنا في اس سور ار 2 على 1 سور ار 1 بلس 1 سور ار 2 اوكي. دونك R2 نهبطوها لتحت غتبقى لنا الفوق VS كتساوي شنو؟ لتحت بقى لنا 1 بلس R2 سور R1 اوكي. دونك هادشي نديو الجهة الأخرى. دونك VS شنو كيساوي؟ كيساوي 1 بلس R2 سور R1 لو تو فوا VE. وهاد ليكسبرسيون هادي راه هي VS كتساوي ألفا فوا VE avec alpha qui est 1 plus R2 sur R1. هذا المونتاج كنسميوه مونتاج نون انفرسور باسكو هاد الفا هذا بوزيتيف اللي هو 1 بلس R2 sur R1 اللي هادشي كان هذا بوزيتيف كنعرفوه دونك هو 1 بلس 1 بوزيتيف. دونك كنتمنى تكون فهمتوا مزيان هاد لي دو مونتاج. دونك نون انفرسور و انفرسور كما كتشوفوا سي تري تري سامبل. في بلاصه كنخرج لي زيكسبرسيون اون يوتيليزون لا لوا دو ميلمان. عاودوا شوفوا مزيان كيفاش شرحت لا لوا دو ميلمان باسكو سي تري امبورطون باش هادشي يجيكم تري فلويد اوكي. سينون في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي ندير لي زوت مونتاج اللي هما سويفر ديريفاتور و انتيغراتور اوكي. كنتمنى لكم تكونوا فهمتوا مزيان ولو وفق الجميع وداو معاك.